أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. صلى على النبي. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا. ما شاء الله يا مولانا، الله يفتح عليك. خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن شاء الله يا مولانا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ما شاء الله عليك. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. عليك يا مولانا، عليك يا سيدنا. قالت الأعراب آمنا. عليك يا سيدنا. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. وإن تطيعوا الله ورسوله
الله يا شيخ، ما شاء الله عليك. إن الله غفور رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. الله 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 يزيدك واشرح صدرك يا عم ويوم عليك ربنا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الله أكبر. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. عظيم يا شيخ والله عظيم. عليك عليك الله عليك يا مولانا ان شاء الله عليك يا سيدنا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. عليك الله الله. لؤلؤة القراء والله. الله يفتح لك. الله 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 ما شاء الله عليك. يا عليك يا حبيبي، ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك يا حبيبي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
صلوا على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. إن الله عليم خبير. الله يا سيدنا. الله جل جلاله يا عم، جل جلاله. يا ما شاء الله عليك. صلوا على حضرة النبي. الله الله الله. عليك يا مولانا. الله على القرآن وعظمة القرآن. وجعلناكم شعوبا. ان شاء الله يا سيدنا. الله يا مولانا. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صلى الله عليه وسلم. على حضرة النبي. يا عم. ما شاء الله يا مولانا، الله يفتح عليك. ما شاء الله عليك. ربنا يتجلى عليك كمان. مدد يا رب، مدد يا رب. صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي. الله الله الله. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. مدد يا رب، مدد يا عم. الله يا سيدنا، الله يفتح عليك. صلوا على النبي النور. صلى الله عليه. قالت الأعراب آمنا. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. الله يحفظك ويحافظ عليك يا مشتاق يا مولانا. الله يفتح عليك. اللهم صل على النبي. الله أكبر. عليك يا عم.
قالت الأعراب آمنا. عليك يا مولانا. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله يا سيدنا. الله يفتح عليك يا مولانا. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله. خد يا رب. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. أنا الله والله عليك يا سيدنا. ان شاء الله يا مولانا. الله الله الله. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. الله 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 اللهم اجعلنا من اهل الايمان. الله اكبر. الله يا مولانا. عليك يا حبيبي. ثم لم يرتابوا. ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. عليك يا حبيبي. ما شاء ان شاء الله الله يا والله. سيدنا. الله يفتح عليك. عليك يا مولانا. الله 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 الله. قل تعلمون الله بدينكم الله اكبر. ان شاء الله يا سيدنا. والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. جل جلاله. الله يا شيخ. قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء
عليم. الله يا سيدنا احلى واطعم واجمل جهد في الدنيا يا سيدنا. الله يرضى عليك. هتنينا اقولها لك لحد اخر لحظه في عمري، يعني مش محجب والله. تعليق يزيدك ويتجمع عليك. تعليق يا حبيبي، ما شاء الله عليك. الله يشرح صدرك. ما شاء الله عليك يا بركة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. الله على القرآن وعظمة القرآن. يمنون عليك أن أسلموا. الله صلى الله عليه وسلم. الله عليه وسلم. الله يا سلام. يمنون عليك أن أسلموا. ده انت يا حبيبي والله ما شاء الله عليك. يمنون عليك أن أسلموا. الله على المعاني والله. الله عليك يا نبي. الله. قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله أنا حبيبي بل الله بل الله. الله يا حبيبي. الله يا حبيبي. الله يمن عليكم. سبحانه جل جلاله. صدق يا مولانا. المنان الحنان. الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. الله يا حبيبي. الله ما شاء الله عليك. ما شاء الله عليك. يمنون عليك أن أسلموا. قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. الله يا شيخ. الله يا حبيبي. الله قرآن شفاء لما في الصدور. الله أكبر. ما شاء الله عليك يا حبيبي. الجامعة الهنداوية التلاوات الذهبية. الله ما شاء الله عليك. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. جل جلاله. جل جلاله.
والله بصير بما تعملون. تاني والله يا حبيبي. الله أكبر. الله الله الله. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. والله بصير بما تعملون. قاف والقرآن المجيد. حبيبي الله اكبر. الله يا حبيبي. صلى على النبي. يا صلاة النبي. الجزء الثاني الله الله. الثاني مدارس ما شاء الله عليك. ما شاء الله يا مولانا. الله يفتح عليك يا أستاذ. يحرسك ويحفظك للإسلام وللقرآن. الله أكبر. الله على عظمة القرآن. ما شاء الله يا مولانا. الله يا حبيبي. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. الله يا مولانا. الله عليك. يفتح عليك. ما شاء الله عليك يا عم الشيخ حجاج. الله يسيدنا. الله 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 الله. سوري نور نور. امين يا رب. امين يا رب. يزيد ويفتح عليك. ما شاء الله عليك. يفتح لك وعليك. اللهم صل على النبي. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. يا مرحبا. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. ما شاء الله عليك. نعم يا عم. والله بصير بما تعملون. جل جلاله. سبحانه سبحانه. الله أكبر. والله بصير بما تعملون. سبحانه جل جلاله. كلام رباني. الله يفتح عليك. جل جلاله. والله بصير بما تعملون.
ما شاء الله عليك. امين براحتك. عليك ربنا يا عم حبيبي، ويزيدك ويزيدك ربنا ويتجلى عليك كمان وكمان. ضيفت عليك ضيفت عليك شيخنا نور. ان شاء الله يا مولانا. ان شاء الله نور محمد دايما ان شاء الله. نور حبيبنا الآن. نور حبيبنا الآن. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. الله من الحاجات الجميلة. الله يا حبيبي والله. الله يا حبيبي والله. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. اللهم صل على سيدنا النبي. اللهم صل على النبي. الله يبارك. الله الله الله. امين يا رب. امين يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. عليك يا سيدي. احفظك يا رب احفظك. احفظك يا حبيبي ما شاء الله عليك. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. الله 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 والله الله يا حبيبي. والله يا شيخ. ما شاء الله عليك. عليك. ما شاء الله عليك. أإذا متنا وكنا ترابا. قادر سبحان القادر. الله الله الله. ذلك رجع بعيد. الله الله حبيبي ما شاء الله عليك. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. نعم يا سيدي. الفتيل جاي. الله يا حبيبي صل الله على النبي. صلى الله عليه وسلم. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. يا سلام. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم. والله الله عليك.
شاء الله يا مولانا. تاني تعال تاني. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم جميلة والله. لما قررتها فازددت حلاوة يا سيدنا والله. والله سبحان القادر. كيف بنيناها سبحان جل جلاله جل جلاله. الباني الله أكبر. قادر يا عم. الله يا حبيبي. كيف بنيناها قادر والله. الله على التصوير الباني. وزيناها الله يا حبيبي الله. قدرة. كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي لسه رقم 3. لسه رقم 3. اللهم صل على النبي. ايه ده؟ ما شاء الله عليك. ما شاء الله عليك. ما شاء الله عليك. اتفضل. الله يفتح عليك. الله محمد. الله اكبر. نعم يا استاذ. والأرض مددناها والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها اللهم امين يا رب. اللهم امين يا رب. ان شاء الله يا مولانا. الله يفتح عليك. ما شاء الله عليك. ما شاء الله عليك. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها قادر. الله. الله يا سيد. الله يا حبيبي والله. يفتح عليك. حتى ربع الفجر قاعدين معاك ان شاء الله. اللهم صل على النبي. كيف بنيناها كيف بنيناها قادر سبحانه جل جلاله.
كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي. حنا القادر عليك يا حبيبي. الله يبارك عليك يا سيدي. يا عم الشيخ حجاج ما ابدعك ما اكملك ما اروعك الا لازم والله. يا عرفت عليك. الله اكبر الله اكبر يا حبيبي. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. عليك يا مولانا والله. ان شاء الله يا مولانا. تبصرة. الله اكبر. نعم ذكر يا سيدنا ذكر. تبصرة. ما شاء الله يا مولانا. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ما شاء الله عليك يا حبيبي. الله يفتح عليك. يفتح لكم جميعا. تبصرة. الله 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 حبيبي. تبصرة. الله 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 تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. عليك يا حبيبي. عليك جدا. الله اكبر الله اكبر على نفحات السماء في ليله خاتم الانبياء. الله الله الله. ونزلنا من السماء ماء مباركا. سبحان من أنزله من السماء. الله يا حبيبي. تاني فيها جميلة أوي أوي أوي. الله أكبر. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات. الله يا مفسر للقرآن. أنت مفسر لآيات القرآن. طيب عليك يا مولانا. مدرسة التفسير بالتلاوة والأداء يا شيخ حجاج نعمة من الله أدامها الله عليك. الله الله والله. فأنبتنا به جنات
الحصيد قادر سبحان المنبت والنخل باسقات لها طلع نضيد يا سلام الله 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 رزقا للعباد الله رزقا للعباد ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وعدنا معاك والمسلمين جميعا يا رب العالمين فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد الله يا حبيبي اللهم صل على النبي. الله أكبر عليك يا مولانا. عطاء السماء في ليلة خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم عليك يا حبيبي والله الله ان شاء الله يا مولانا. الله على عطاء السماء رزقا للعباد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج لا إله إلا الله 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 يا حبيبي الله على الكرسي الله الله أكبر صلوا على النبي صلوا على النبي صلوا على النبي والله أكبر ان شاء الله يا استاذ. ولله الحمد حبيبي حبيبي بسم الله الرحمن الرحيم يا الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله براحتك يا حبيبي بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله
عليك ويزيدك، ربنا يزيدك. الله عليك، الله يبارك لك. عليك يا مولانا. اللهم صل على حضرة النبي. اللهم صل على النبي. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.